كرة ثلج من أقصى الشرق لا تتوقف، تكبر مع كل خطوة جديدة تقطعها، تلتهم كل ما يقف في طريقها. قصة مثالية لأعتى اقتصاد عالمي في يومنا هذا، الاقتصاد الرئيسي الوحيد في العالم الذي لم ينكمش العام الماضي. قبضة تنين خانقة للجميع في الوقت الذي يتهيأ فيه بايدن لدخول البيت الأبيض بسلام. أهلا بكم في الأناقة الفكرية، أنا الدكتور محمود الحيس. الصين اقتصاد مستمر الصعود غير قابل للانكماش. لم يعد يخفى على أحد هيمنة الاقتصاد الصيني العظيم على العالم. لم يعد يخفى على أحد هيمنة التنين الصيني على الاقتصاد العالمي ككل. والضربات الموجعة التي وجهها للاقتصاد الأمريكي الذي اعتدنا بالوراثة أن يكون المسيطر على اقتصاد العالم ككل. وفقا للبيانات والدراسات الاقتصادية الحديثة، فإن الصين في سباق واضح النتائج مسبقا. مؤخرا أشارت بيانات صادرة عن مكتب الإحصاءات الصيني تعافيا اقتصاديا لم يكن متوقعا على الإطلاق للتنين الصيني، وذلك بمعدل نمو يصل إلى 6.5%، حيث حققت الصين نموا يصل إلى 6.1%. وقبل ذلك، ووفقا لدراسات أجراها جمهور من المحليين لوكالة رويترز، تقول أن نسبة النمو المتوقعة للتنين الصيني لا تتجاوز 6.1%، آخذين بعين الاعتبار النمو الاقتصادي للتنين الصيني السنة الماضية وهو 4.9%. لكن الاقتصاد الصيني تجاوز كل التوقعات، وأيضا تجاوز توقعات صندوق النقد الدولي ذاته. ففي تقريره لهذه السنة أشار إلى أنه يتوقع نموا نسبيا لا يتجاوز 1.9% فقط للاقتصاد الصيني. ولكن في عام 2020 حقق التنين الصيني نموا في الناتج المحلي بلغ 2.3%، ليصبح الاقتصاد الصيني هو الاقتصاد الوحيد الذي لم يشهد أي انكماشا في العام الماضي. وكلنا نعلم ما هو العام الماضي، عام مليء بما يسمى بكورونا وكوفيد 19. أما الناتج المحلي الإجمالي للعملاق الصيني فقد حقق العام الماضي فقط 15 تريليون دولار، بما يتجاوز 10,000 دولار للفرد الواحد من 1.5 مليار من سكان التنين الصيني. وخلال الجائحة التي استماتت جميع الدول في الصمود أمامها اقتصاديا، أظهر قطاع التصدير الصيني كمصدر أساسي للدخل براعة وقوة كبيرتين. أرقام تعزز الموقف الصيني. أفادت أرقام جديدة صادرة عن جهات محلية إلى ارتفاع الناتج الصناعي للصين بمعدل 7.3%. حسب هذا المعدل في شهر ديسمبر، وذلك مقارنة بنفس الشهر من العام الماضي. وبذلك حقق التنين الصيني الشهر التاسع على التوالي من النمو الاقتصادي الغير مسبوق. أما قطاع بيع التجزئة الصيني فقد ارتفع بنسبة 4.16% على أساس سنوي، مقابل نمو بلغ 5% في نوفمبر تشرين الثاني. ومقارنة بالعام السابق أيضا شهد قطاع الصادرات تقدما غريبا في ديسمبر كانون الأول الماضي بنسبة 18%، وذلك وفقا لهيئة الجمارك الصينية العامة. قطاع الواردات لا يمكن الاستهانة به للتنين الصيني، فقد بلغ مجموع استيراد التنين الصيني 535 مليار دولار، بزيادة نسبتها 27% على الفائض التجاري لعام 2019. قبضة خانقة بعد كل ما حققته الصين من نمو خلال العوامل الماضية. بدأت الولايات المتحدة تشعر بقبضة الصين الخانقة في الوقت الذي يلتقط فيه بايدن أنفاسه وينوي دخول البيت الأبيض بسلام. الأمر الذي يجبر الولايات المتحدة على عقد اتفاق مع الصين لحفظ ماء الوجه على الأقل،
ومع ذلك في أوائل ديسمبر قال بايدن الرئيس الأمريكي الجديد أن نيته اعتماد موقف حازم ضد التنين الصيني من خلال تشكيل جبهة موحدة من الحلفاء التاريخيين للولايات المتحدة مثل الاتحاد الأوروبي على حد تعبيره. سر الصين يكمن في المواد النادرة التي تتلاعب بها. توفر الصين ما يزيد عن 80% من احتياجات الولايات المتحدة الأمريكية من المعادن النادرة المهمة للاستخدام في صناعة الطاقة الشمسية وطواحين الهواء والبطاريات والهواتف المحمولة وأجهزة الحاسوب وأنظمة الدفاع والصناعات الطبية والتقنية والغاز والنفط وبطاريات السيارات وغيرها الكثير. وبذلك فرضت الصين ضريبة قديمة جديدة. حاولت الولايات المتحدة الأمريكية منذ أيام رئيسها جيمي كارتر في تحقيق استقلالها الذاتي في قطاع الطاقة، إلا أن أزمات النفط المتكررة أعادت الحلم إلى صندوقه المتواضع دون أن يكون هناك أي أمل في تحقيقه. والآن ومع موجة النزوح العالمي إلى نوع جديد من الطاقة النظيفة المتجددة، تواجه الولايات المتحدة الأمريكية معضلة كبرى تتمثل في تبعيتها شبه الكاملة للصين بما يتعلق بالمعادن النادرة التي سبق ذكرها. هذه الوضعية تضع الولايات المتحدة في موقف خطر، خاصة في ظل التوترات التجارية القائمة بين البلدين بشكل متواصل. أما الصين فتعرف من أين تؤكل الكتف. في ذروة الحرب التجارية شبه الحقيقية السنة الماضية، أثارت زيارة الرئيس الصيني إلى مصنع مغناطيس المعادن النادرة شكوكا حول إمكانية لجوء الصين إلى قطع الإمدادات عن الولايات المتحدة من هذه المواد، مما قد ينتج عنه شلل محتمل ووارد بنسبة كبيرة لقطاعات الصناعة بشتى أنواعها في الولايات المتحدة. فبدأت الولايات المتحدة تشعر بقبضة الصين الخانقة على الصناعة في الوقت الذي يتهيأ فيه بايدن لدخول البيت الأبيض بسلام، وتزيد احتمالات تنفيذ صفقاته الخضراء أو الطموحة إذا صح التعبير. هذه المعادن التي نتكلم عنها هي عبارة عن فيتامينات الكيمياء. هي مجموعة من العناصر التي يتم استخدامها في تصنيع عدة أجهزة لا يمكن الاستغناء عنها. أشهر هذه المعادن هي لانثانوم، نيوديوميوم ويوروبيوم. هذه المعادن تستخدم بلا شك في جميع أنواع الهواتف الذكية والبطاريات والمدافع الكهرومغناطيسية، وكذلك في تصنيع الصواريخ وأجهزة استشعار الأسلحة المتقدمة وتكنولوجيا التخفي وتقنيات التشويش على اللاسلكي وغير ذلك الكثير من التقنيات الحربية بالذات. ولكن التنين الصيني، ومنذ بدايات اكتشاف هذه المشكلة قامت الصين بإنتاج أكثر من 90% من احتياج العالم مجتمع من هذه العناصر النادرة. تلميحات سابقة وتأكيدات حالية. قبل عامين فقط من الزمن عملت هيئة المساحة والجيولوجيا الأمريكية على تحديد 35 معدنا نادرا يجب البحث عنهم وإيجادهم لاستتباب الأمن القومي، لأن هذه العناصر تشكل عنصرا أساسيا في اقتصاد البلاد وأمنها القومي، وتعتمد الولايات المتحدة بشكل كبير على واردات هذه المعادن من التنين الصيني الصديق. وبذلك فإن هذه التبعية تعكس ضعف الولايات المتحدة من ناحية اقتصادية وأمنية أخرى، وتزيد من هيمنة التنين الحالية والمستقبلية. يدرك بايدن جيدا التحدي الذي أمامه، ويعلم أن الصين اليوم ليست كالصين السابق، ولا يمكن لأي كان أن يكبح جماحها. وبذلك فقد سعت حكومة الولايات المتحدة مؤخرا إلى توسيع وتشجيع دائرة التنقيب عن المعادن، محاولة منها لاستغلال وتطوير المعادن النادرة عبر تقديم حوافز ضريبية لمن يمكنه المساعدة في هذا الموضوع. ختاما، غبار الجحافل الصينية الاقتصادية أصبح يغطي اليوم كوكبنا بالكامل ودون استثناء، عبر طريق الحريري أو الطريق العسكري أو الدبلوماسي أو الإنساني، وسميه كما تشاء. ستصل الصين حتما إلى القمة وباعتراف دولي. فهل ستعترف الولايات المتحدة الأمريكية بالهزيمة بسهولة؟ وهل تداعيات بزوغ النجم العالمي الجديد سيكون في صالحنا نحن كعرب أم ضدنا؟
في القريب والقريب جدا سيظهر لنا كل شيء.